السلام عليكم احباب، اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ صحيحه؟ اموركم مزيانه؟ كنتمنى حباباتي تكونوا باحسن الظروف. وانتما كتشوفوا هذا الفيديو جديد ديال اليوم، واللي اول مره كتشوف قناه البنات تشارك معايا في القناه وتفعل الجرس باش اي حاجه جديده تبقى توصل عندها اللي لحتها. وكنشكركم بزاف ومرحبا بالبنات الجداد اللي دخلوا عندي، والله الا فرحتوني بزاف ملي كنلقى انا الابونين زادوني ولي كومونتيرات بدات كيقولوا لي البنات حنا دخلنا عندك جداد. والله البنات كتفرحوني، كنشكركم بزاف على التفاعل ديالكم. اليوم البنات غادي نخيط لكم بيجامه عشت راسي لابسه بيجامه كنشوف واحد الصفاره طايره ليا من وانا نقول بيجامه الجلابه اللي فصلت لكم ديال الكاشمه اللي قلت لكم بلا سلسله بلا والو غنخدمها لكم دابا. المهم البنات دابا انا راني سورجت التباطينات ديال الجيوب، راني سورجتهم درت لي مسورجي البنات والكميم نتوما سورجتهم غير من التحت باش نكففهم بحال هكا يجيو زوينين يجيو فينين. والقب البنات هو القب مونطيتهم ديك الجديد اللي كان فوق ما جاتش باينه البنات، انت كتجي مزيانه. راني سورجتها البنات زيتها بالماكينه هي الاولى، زيتها بالماكينه عاد نمشي دوزتها بالسورجي باش جات فينيه هانتوما كيف ما كتشوفوا. القب ديالي سورجتو بهذا هانتوما البنات، ما كتجبديش باش كيجيك قد حتى هو كيتيري كيتجبد، الا جبدتيه حتى هو كيجيك مرجرج مجولل. المهم البنات ديروا شعر اختكم اللبنان كيف ما قالت لكم قولوا دابا البنات لصقوا الجيوبه بالتبطين. الجيوبه البنات هما هادو تباطن لبنه الله يسلمك البنات، عرفت مالي دايخه هما هادو تباطن. هانتوما البنات كنحطو على الشكل هذا. شوفوا البنات كنقول واحد القضيه، الجيوبه ديال الكاشمير في خياطتو راه صعاب شويه، صعاب ماشي شويه كيغلبوا كيجيوك غالبين. المهم البنات اللي كيجيوهم صعاب يشدوا بالفنيت يثبتوا الدور بالفنيت عاد يمونطي. بسم الله. نتوما البنات كتمي غاديه سنتيم. شوف البنات كيبقى هادشي ديال الثوب كنخليو هنا ولا بقات حاجه كندير المهم كيجيو حنا غير الوسط. هادشي كاع كيجبد فينا بالسورجي ولا بالمقص ولا. والبنات الغرزه توسعوها شويه، مثلا الا كنتي كديري مثلا هنا 3 ديري كثر زيد واحد نص 3 ونص ولا 4 ولا باش ما يديرش الغرزه ميته بزاف. نتوما درت البنات كنكراني واحد شويه كنضرب واحد شويه الثوب شويه خفيف ضروري البنات كنضربو ضريبه بحال هكا كنكراني ولا المهم كلش كيسميهم. صافي البنات كنتنيو الثوب بحال هكا التبطين كنتنيو وكنرقفو التبطين ديالنا نقط الله اكبر. دابا البنات كيأذن العشاء الفيديو كنسجل لكم العشاء كيودن. هانتوما البنات انا لصقت التبطين ديالي كيف ما شفتو كيجي مقاد. دابا البنات لصقت الجيوبه البنات كيف ما شفتوني فصلتهم ليكم، راني زدت واحد الطروفه. هاد الطروفه البنات كنديرو لهم بحال هاد الشكل هذا بحال هكا وكنخيطو دابا البنات. المهم انا زيد الجيب كيف ما كتشوفوا حتى انا لصقتو. دابا غنلصق الجيب شوفوا هانتوما تلصقي على الشكل هذا بحال هكا. وهانتوما البنات كيما كتشوفوا ملي لصقت ليك كتشدو بحال هكا التبطين شدو راه مسوجيه بالبيض اختي رمضان ضحكت عليا وكتقاد البنات تجي بحال هكا حتى كياخد الدوره ديالتو بحال هكا ديالتو. ملي كياخد الدوره ديالتو تحسبي مقاد صافي كتخيط. البنات كتخيطي ما كتجبدي ما والو كتمشي عادي
كتخلي الماكينه غاديه هي اللي كتعتو براسها. بغيت ناكد لكم البنات سمعتو كيبقى يتزلق ملي بحال هكا. تبتو البنات بالفنيس، شدو بحال هكا الفنيس وتبتو الجيب بحال هكا، سرحو تحت يديكم تزقيو بالفنيس، عاد دوروا عليه بالماكينه باش يجيكم الجيب مخاد. تجروا البنات ما والو، تخليو الجيب، تخليو الماكينه هي اللي كتدفع. ملي كتجيو البنات كدوروا واحد الدوره وغادي بحال هكا كتخدموا. هانتوما البنات الجيب ديالي كيفاش كيجي مع البنات الكحل في الكحل. صافي البنات الجيب الاخراني ركبتو. دابا البنات كتمونطي بحال كتمونطي فشي بيجامه عاديه، باش ما تزيدي مثلث ولا والو تحت الوجه هنا كله. صافي كما قلت لكم البنات كنشدو هذا كنحطو الوجه على الوجه، كنزيو الكساف كنركبو كميم عاديين. تركيز باش ما نطولش لكم الفيديو البنات. الكميم كنكفو غير على السورجي بحال هكا، غير على السورجي البنات بهاد الطريقه. ديما كنديرو جوج ثنيات، حقاش جوج ثنيات كيجيو باعرين بزاف، من الاحسن غير ثانيه وحده البنات بحال هكا. صافي البنات غنمونطي عاديه ونرجع. دابا حبابات ديالي المهم الكميم انا ركبتهم ياك، ركبت الكميم ومونطيت هاد الجهه مع باش عاود تقطع لي الفيديو. دابا كتصاوبني تقطع لي الفيديو باش كنسجل بلي تنمونطي، لحقاش ما كنسى ما كنديرش الطياره صافي كيصوني شحال وكتقطع الفيديو. المهم البنات الكميم هادو الجهه راني مونطيت هاد الجهه الاولى. ديما البنات كنقيسو كمامه على كمامه بحال هكا صافي كنبداو نزيدو. لكن البنات من واحد القضيه راه ما كنجروش الكميم ما والو، كنقادو بنا التركيز على بعضيات ديما هو الاول. كي تنزكيو هاد البلاصه كنقادو التركيز، كنشوفو واش مقاد لينا هي الاولى، ماشي تبقاي تخيطي حتى تجي التركيز انا يجيك فوت. لا ديما البنات هو الاول. انا فما كنخيط كنقولها لكم البنات تبقاو غادي حتى التركيز. ملي تقادو بنا التركيز كتقادو جيد الجيوب. هانتوما البنات كتقادو كتبقاي غادي كتخيط. شباب واخا تعاونوا شويه بيديكم بحال هكا تجروا شويه بيديكم في الثوب، ولكن ما تنساوش ما تجروا شويه بيديكم باش تعاونوا الماكينه، ولكن ها كي شاده الثوب ماشي كتجريو الثوب ماشي مشدودش. لا هانتوما شوفوا كيفاش كندير انا. هانتوما غنقاد بدا لتحت هو الاول، كنشوف واش مقادين وكندير بدا هكا. شوفوا البنات بحال هكا حتى كنشد باليد هادي راني مقاده به الثوب، عاد كنخدم بديل وكنبدا نجر. شوفوا البنات راه كنبدا نجر حقاش الثوب بحال خصك ضروري تعاوني بيديك لحقاش كيكون غليظ. صافي كنحبس كنجي البنات ثاني لهنا ثاني كنعاود نقاد وكنشد ثاني البنات منه بيديا وعاد كنبدا نزيد. فهمتوا هنا راه كنكون انا فراسك البنات راه مزيره ماشي غادي داكشي، راني مزيره على يديا. فهمتوني كنعقب نقادو ثاني جلال تحسنيين وكنشد ثاني في البلاصه هنا وكنخدم ثاني. فهمتوا البنات حتى الاخر. فهمتوا في الاخر البنات كيجوني جلال قد حقاش البنات الا ما جقاديتيش تحت يدك الثوب مزيان راه ما كيجيكش مقاد الثوب ديال الكامل، ما كيجيكش مقاد. وإلا جاك فوت كيعقب يجيك البنات حتى هنا في الخياطه كيجي عوج. فهمتوا دابا البنات صافي انا قاديت هادو. دابا البنات غندوز غنكفف كندير البنات التكييف بحال هكا غير على واحد. ما عمركم البنات عندك كاميس وميبره ديما تكييفه كتجي على واحد. البنات
كنبقاو غادي نخدمو بهاد الطريقه هادي حتى كنكملو البياسه ديالنا. دابا الحباب ديالي انا كملت كيفه غنركب القب، لكن قبل ما نركب القب خاصني ندير كويلاز. كندير الكويلاز خاصنا البنات بحال هذا بحال هذا رقيق سينتا. كندير البنات انا كنضرب على جوج ميم القياس، كنعبر البنات ثاني كنقطع واحد خوك بحال كندير جوج. بحال كندير جوج. نحيد الهريش بالكم مزيان. هما هادو البنات بحال السيور. قبيله البنات كندير بالطرف اللي قطعت قلت لكم في الفيديو، انا غنوريكم باش ديروا بهم. هما هادو كتنيو البنات بحال على جوج وكتبداي تخيطي بحال هكا، تخلي الفم هنا كتبداي تخيطي بحال هاد الشكل، كدوري بحال هاد البنات هكا كتخيطي حتى مني. البنات ملي كنخيطهم بحال هكا بحال المزيوده كنقلبوهم بشو تنعاودو ندخلو هكا. هانتوما البنات هادي الكبيله ديالنا صافي. كنشدو البنات هذا وكنخشيو هنا الوسط على هاد الشكل. كنخيطو البنات الفم ديال هذا البنات كيجي بحال قبيلات بحال هكا كيجيو يدلدلو هنا كونها قدامي يزيد. وبنفس الطريقه البنات غنخدم عليه حتى هي بحال هكا الشكل نيت بحال هكا. البنات غير صغيورين، المهم اختيار اللي بغيتي انت. تم كانت راجل كنخيط على الخضار نعمرها البنات. عمرت الكانات دابا غنبدا نخيط تاني في نزيد بحال هكا بحال الاولى البنات. شي البنات ما كنشدش من الجناب، كنشد غير من الوسط باش هادشي اللي كيبقى شاد لي في الجناب هذا كندخلو الوسط بحال كيعمر لي كينفخ شويه. نتوما شتو البنات انا درتهم بحال مريبعين. نتوما البنات اللي بغات ديرها بحال هكا تجمعها من الفوق دير كركبه. انا غير ما عنديش الوقت اصلا دابا باغا مولا حتى الساعه بكري ومع دايره معكم نتوما الفيديو. بغيت نكملها حقاش الماكينه ديالي كتمونطي. هما البنات هما صايبتهم. البنات كندوزو للقب. القب البنات هو هذا بحال البنات هذا هو الظهر وهذا هو الوجه. كنكفو البنات على الوجه ندير واحد الجلوبيات بحال هكا. مبتدئات غير تسورجيو وتنيو على السورجي بارك عليكم غيجيكم صعيب الجلويات هكا، واللي معلمه ديروا الجلويات بحال هكا. البنات اللي يلا باقيين غير على السورجي بارك عليكم راه كيتلوى. واخا تشوفوني انا كنخدم بيه بحال هكا كيبان ساهل لكن راه شويه صعيب. اللي مبتدئات واللي بغا تجرب جرب علاش لا. هانتوما جوج تنيات هو البنات جوج تنيات. راه انا كيعجبني يغلب عليا واحد شويه حقاش ملي كيغلب عليك كيجي عوج. هانتوما ديما تقادي تني وتقادي بحال هكا صباعك باش تدخل تسول. صافي البنات انا درتو. دابا المهم كنشدو كنحطو البنات بحال هكا. كنحطو كتني بحال هكا بحال هاد الزين كتكون داخل بحال الوجه تيبقى الفوق. كتخيطو البنات بحال هكا من هنا من هنا لله. تبقاو البنات جايه 4 صباع كتخلي بحال غير من هنا لله كنمونط. البنات كنخرجو البنات دابا هاد شويه كيبقى هنا كندخلو لداخل.
كندير البنات بحال التقاوريره بحال هكا. شوف البنات كنربعو واش كنديرو بحال هكا بحال الدوره، كنخيطو مدوره باش تيجينا القب ديال بحال هكا. شوف البنات كتيجي القب بهذا الشكل ديال البينوارات وديال البنات. كنشدو الجلابه ديالتنا كما كنت نقلبها. البنات هذا كتشد القب غيركب بحال الشكل ديال القبيات، نفس الطريقه ديال القبيات هي كتركب بحال هكا. البنات الكول ما تيكون ضيق كتشد البنات من الوسط بهذا الشكل هذا. ملي كتشديه من الوسط كديروا البنات واحد الفنيته الوسط، كديروا البنات ديك الفنيته الوسط، كتشدوا دوك الكبيات. ها الفنيته البنات ها هي هذه. باش ندير واحد الطباشير اللي لقيتو هو البنات الطباشير. المهم كتشدوا الوسط هنا الوسط، كنشدوا البنات الكبيلات كنلصقوا وحده شي 2 سبعان بحال هكا بعيده على القب بهذا الشكل هذا. كنشدوا البنات الكبيه الاخرى كنلصقوها نفس القياس البنات، قد من هنا لهنا وقد من هنا لهنا صافي. كنلصقوها حتى هي. والبنات ديما الوسط كنطبعوه لحقاش الوسط البنات مهم. ها نتوما كتبقاو شادين الوسط، كتشدوا البنات القياس ديالنا، كتشدوا الظهر من الوسط ديال الظهر، الوسط ديال الظهر البنات. بحال البنات ديال الجلابه الوسط ديال الظهر. من الوسط ديال الظهر هذا هو الوسط. كنشدو البنات القب الوسط ديال الظهر هو هذا، كنحطو عليه بحال هكا الماكينه. والقب البنات هو هذا كنشدوه من النص ديالو بحال هكا من النص، وكنحطو البنات وسط النص ديال القب. كنبداو نزديو هاد الجهه بحال هكا، نزديو البنات في كماج كنحطو بحال هكا البنات. كتبداي تزدي كدير الدوره ديالتك، تبقاي تابعه الكول قد ما دار الكول قد ما كدوري معاه القب بحال هكا. كتجيو البنات حتى الوسط ديال الوسط البنات ديال الجلابه، وهذا هو القب البنات. وكتحطوه بحال هكا. هاد البلاصه كنكونوا تانيين كنحطوها على الوسط بحال هكا، كيبقى شويه هنا زين بهاد الطريقه البنات حتى كتكمل. يبقى شويه من الزيت صافي. كنوقف هنا هانتوما كيجي مخيط، وديك الكبيه كتجي لاصقه بنفس الطريقه. غنعاودو بها من جهه اخرى تاني الكول. انت البنات كدوري وانت كدوري معاك في القب، ما كتلصقيش كمامه في التركيز بنفس الطريقه. فهمتي كتدوري في القب لحقاش حتى كيسالي صافي. كتبقاي غادي حتى كتحطي هذا على الطرف الاخر بحال هذا الشكل. البنات اللي ما فهمتوش غنعاود نشرح لكم فيديو اخر. اللي ما فهماتوش ماني نبغي تقولها ليا ونعاود لكم في شي بياس اخرى تكون بشي لون مفتوح. هانتوما البنات حتى كيجي قب لاصق في صافي. البنات بحال هكا كنكون كملت المونطاج ديالها. دابا البنات انا غادي نلبسها وغنوري لكم. ودابا البنات كيف ما كتشوفوا معايا الجلابيه هي هذه انا كملتها. كتجي مسدوده من القدام. شوفوا البنات الكبيلات اللي صايبتهم هادو كيجيو بحال هكا من القدام، كيجيو ديكور. هانتوما البنات الجيوب ما دوك لقاو مصلوحه ما والو. شي الجيوب البنات كيفاش كيجيو. الطاي
البنات راه شويه كبير عليا، نعطي قدي تجيني احسن. نغوريكم واحد الجلابه ديالتي خادمه، انا غنلبسها لكم، خادمه ديالتي مزوقه ونفس العبار ديالي، غتشوفوها كيفاش جات. هانتوما شفتو، كنتمنى البنات تعجبكم تكونوا استفدتونا في الخياطه. كميمات البنات باش القمطاي كبير عليا، جوج الكتاف جاو طايحين، جوج منا واسعه. كنتمنى الحبابات ديالي تعجبكم. انت البنات كنتو سخوان في بقيت البازات تلبسيها، كتنسي راسك شجيو البنات هما كيفاش كيجيو، هما شويه صعاب في التركيب. هانتوما تيجيو دايرين كيفما قلت لكم البنات، كيجي الثوب نازل هوك. شوفي اللي درنا هوك كيفاش كيجي، هذا شتي خصو يجي هابط بحال هكا. انا غنلبس الجلابيه ديالتي ونوري لكم حتى هي. هانتوما البنات بهاد الجلابيه دي مع ديالتي، شوف نفس القياس شوف كي جاتني. هانتوما انا جات مصروعه، علاش؟ حيت ملي كيكون العبار ديالك كتجي زوينه. هانتوما البنات القب هو هذا، الكبيلات نفس الخياطه. هاد البنات راه عندي شي من العام الاول، هي عندي ماشي ديال هاد العام. هانتوما الكميم عجبني جبت لكم البنات الثوب راه كيطلع، عرفتي في الاول كنت مخيطه، انا مديرش هاد الباندات هادو، كنت خادمه غير سامبل. ولكن الكميم ولاو كيجوني قصار، وانا اللي كنت فيها هاد ولاو الكميم كيجوني هنا، فهمتني. كنكون زعما شي بودي ديال الخيط كيطلعوا لي الكميم، وانا كيفكيسهم، وانا كنزيد الطرف ديال كنبقى عندي الثوب ونزيد الطرف هذا بحال الباندا. باش قلت لكم ديما توفيو الكميم شويه في الاول حتى تلبسيه كيعيبوا يطلعوا، حقاش انا جربته وطلعت ليا. شي بنات تجيو بنفس الخياطه ديال الاخرى. نتوما شي ملي كيكون نفس القياس ديالك راه كتجي فنه. كنتمنى الحبابات ديالكم استفدتوا وتعجبكم الخياطه ديالتي. وكاين ثاني كتركب بالسنسله، نوريكم الطريقه ديال السنسله، نوريكم بحال كتدخلي فيها شي لون. المهم البنات حنا يلا بدينا باقيين نمشيو نضاعفوا فيها. حتى ساعه باش البنات فرشت هاد الزربيه هادي لحقاش جابو لي البرد. مازال ملي كنت في الصيف كنت مخليه البيس خاوي دايره غير ناموسيه وصافي في الارض حيت كنصاد. دابا ولا البرد ونفرش هاد الزريبيه انا، وليت كنمشي ونجي على تلاميذ، مابقاش بنجح فيا انا. يلا الحباب ديالي كنبغيكم بزاف، ومرحبا بكم في القناه عندي. كنشكركم بزاف على التتبع ديالكم، كنبغيكم كنحماق عليكم. باي باي.